الحياة إما مغامرة جريئة أو لا شيء. هاي المقولة فهمت معناها لما دخلت رحلة العشرينات، أو خلينا نحكي معركة العشرينات. يمكن هي مش للكل هيك، بس بنفس الوقت لكتير منا الوصف المناسب إلها هي معركة. بتذكر زمان لما كان حد يحكي قدامي إنه العشرينات فترة صعبة، كنت أستغرب إنه ليه صعبة؟ فترة زيها زي هالفترات. معلش، كنت شوي غشيمة وكان أكبر همي ما أنزل محاضرة الثمانية. بس الحقيقة طلعت غير هيك. إحنا بنكون تقريبا متعودين طول حياتنا كل إشي يجينا على البارد المستريح. بالمدرسة في عنا جدول والمطلوب منا إنه إحنا ندرس المواد الموجودة عنا. بالجامعة الموضوع بتطور شوي لأنه بتصير أنت اللي تحط الجدول والمطلوب منك إنك تلحق مع الدكتور بالمادة عشان تقدر تنجح. بس بعدين بتتخرج ويمكن تصطدم بالواقع. أنت بطلت صغير بس بنفس الوقت مش كبير كفاية، بس بتصير أنت المسؤول الأول عن نفسك، عن قراراتك وعن مستقبلك. أنت يلي بدك تبنيه طوبة طوبة وتمشي بالطريق. أكبر استثمار ممكن تقدمه لنفسك أنت كشخص 20 بهذا العمر هي التجربة. بدك تجرب عشان تلاقي حالك، وبدك تجرب عشان تتبين لك ملامح الطريق. وكل التجارب يلي رح تخوضوها خلال هاي الفترة هي اللي رح تحدد شكل حياتكم المستقبلية. والحلو بالموضوع إنه ولا مرة رح يكون فيها خسارة، رح يكون فيها دروس رح نتعلم منها. خليني ألخص لكم شكل هالسنين كيف عامل معي. في أيام بحس حالي فيها أشطر وحدة، بكون مبسوطة من كمية الجهد اللي قاعدة ببذله. بس في أيام تانية بوقف وبسأل حالي، هل أنا قاعدة ببذل الجهد الكافي؟ هل قاعدة بصب وقتي وجهدي بالمكان المناسب؟ عشان هيك هي سنوات اكتشاف العالم واستكشاف الذات. مين أنا؟ وين رايح أو وين رايحة؟ شو عملت وشو أنجزت لهسه؟ طيب بلكي ما زبط معي ولا إشي بالأخير، ساعتها شو بدي أعمل؟ هدول مجموعة أسئلة عاملين دوامة براسي لدرجة مرات بتمنى يكون في زر أعمل سويتش أوف للتفكير. أكتر سنة حسيت فيها بجدية الموضوع كانت هاي السنة، عمري 25، ربع القرن. لما دورت شوي بالموضوع لقيت إنه زي ما في إشي اسمه أزمة منتصف العمر، في إشي اسمه أزمة ربع العمر أو أزمة العشرينات، وبمر فيها 70% من الشباب حسب بحث أجرته جامعة غرينتش البريطانية. والطبيعي فيها يصير كل الشغلات يلي حكيتها، من الاصطدام بالواقع واكتشاف الذات والخوض في رحلة معالمها مش كاملة. ولأنه الحياة إما مغامرة جريئة أو لا شيء، فحبيت أكتشف جزء كبير من شخصية ريم في العشرينات من خلال السفر. لا، أنا مش رحالة، بس بحب السفر. قصتي مع السفر بلشت بال2020 لما كنت في الجامعة. كنت سامعة عن منح التبادل الطلابي اللي بتصير عنا، وحكيت حابة أقدم. قدمت أول مرة وما زبطت، الثانية كمان ما زبطت، حكيت الثالثة نابتة إلا ما تزبط، بس برضو ما زبطت. الرابعة ولله الحمد وبعد الكثير من الجهود زبطت. وما كنت مصدقة حالي إنه أنا ريم يلي يا دوب بعرف أقطع الشارع ويلي بعتمد على أهلي تقريبا بكل إشي بحياتي، فجأة صار لازم أطلع أعيش لحالي برا وأواجه العالم. طبعا أهلي خافوا لأنهم عارفين إنه هاي الفكرة ممكن تكون أكبر مني، بس حكيت ما هي الحياة مغامرة جريئة، فليش لا؟ 7 شهور في بولندا غيروا حياتي للأبد. درست هناك فصل تبادل طلابي. هاي التجربة وباقي تجاربي المتواضعة بالسفر شكلت جزء كبير من شخصية ريم الحالية. تخيل أنت كشخص عشت أول عقدين من حياتك، يمكن معظمنا هيك، محاطين بنفس الأشخاص، متكيفين مع بيئة واحدة. فجأة يصير لازم تطلع من منطقة الراحة تبعتك وتواجه العالم. رح تدخل على عوالم جديدة، رح تتعامل مع شعوب جديدة، لغات، لهجات، ديانات، طرق تفكير، كل إشي مختلف. متخيلين تأثير كل هاي الشغلات شو رح يكون؟ خلينا نعد مع بعض. كتير مهارات يا رح تكتسبوها يا رح تتطور عندكم. منظوركم للحياة خلال تواجدكم في بيئة غير عن بيئتكم المألوفة كمان رح يتغير، ممكن يكون محدود ويصير بلا حدود. بالسفر غير عن إنه كمان رح تتعلموا تعتمدوا على نفسكم، بس كمان رح تكتشفوا إنه على الرغم من كل اختلافاتنا كشعوب إلا إنه دائما رح نتقاطع بنقاط تشابه كثيرة. تعلمت عقيدة البساطة، وتعلمت أستشعر معجزات الله في الأرض وأندهش
من كمية الجمال المحاطين فيها في الكوكب. تعلمت إنه في كتير قصص حلوة إحنا لسه ما بنعرفها وبتستنانا نعرفها، وإنه في كتير مغامرات شيقة إحنا لسه ما عشناها وبتستنانا نعيشها. ولأنه الرفاق كتير مهمين بالسفر، فخليني أعرفكم على فيروزة، رفيقتي الثابتة في كل سفراتي ومغامراتي. الإنسان في مرحلة العشرينات بيكون عبارة عن كتلة معجون، وكتلة المعجون زي ما كلنا عارفين قابلة للتشكيل عشرات ومئات المرات. التجارب اللي راح تخوضها خلال فترة العشرينات هي اللي راح تشكل شخصيتك وشكل مستقبلك. عشان هيك مهم تختاروا تجاربكم بعناية. اختاروا التجارب اللي راح تساعدكم تعرفوا مين انتوا وشو حابين تصيروا بالحياة. تجارب يلي بتقويكم وبتضيف لكم وبتحسن من شخصيتكم. تجارب يلي بتوسع مدارككم وبتطلق العنان لمخيلتكم. والتجارب يلي بتخليكم دائما فضوليين ويلي بتخلي شعلة الشغف عندكم دائما شغالة. وهاي التجارب كلها موجودة بالسفر. والأحلى تجارب يلي بتخليكم تدركوا إنه العالم والحياة أكبر وأكثر من ما إحنا بنتصور. ساعتها رح تكتشفوا قديش مكانكم في العالم صغير. وهون بالذات رح تحسوا بشعور كتير حلو اللي هو شعور التواضع. لو دربتوا حالكم من عمر صغير على هاي الفكرة رح تعززوا كمان مفهوم عندكم واللي هو مفهوم الامتنان. كمان شغلة حلوة بالسفر بالعشرينات هي إنكم بهذا العمر بتكونوا قادرين على التكيف مع الناس والأماكن أكثر من أي عمر تاني. على سبيل المثال رح تكونوا قادرين إنكم تقعدوا بإير بي إم بي بسيط بعيداً عن فنادق ال5 نجوم يلي بتقدم لكم كل خدمات الرفاهية. ورح تكونوا قادرين تركبوا طيران منخفض التكلفة وتضحوا بالمقعد المريح مع خطوط الطيران العادية. على سيرة الطيران منخفض التكلفة، كثير رح تسمعوا عنهم إنهم باصات طايرة في السماء. السبب بيرجع لأنه التذاكر مع خطوط الطيران هاي منخفضة التكلفة، والخدمات اللي بيتم تقديمها داخل الطيارة أقل من الخدمات اللي بيتم تقديمها مع خطوط الطيران العادية. بس بحكي بالأخير شو المشكلة بباص طاير بالسماء طالما بالأخير بده يوصلنا للوجهة اللي إحنا بدنا إياها بتكاليف يسيرة. وفي مقولة بتحكي live like a local، يعني لما تزوروا أي مكان حاولوا عيشوا زي عيشة أهل البلد. وإنكم تعيشوا زي عيشة أهل البلد أكيد لازم تتعمقوا بالمجتمع وتشوفوا ثقافة الناس عن قرب. واحدة من الشغلات اللي تعلمتها من مقولة live like a local هي انسوا المطاعم الفانسي، جربوا روحوا على المطاعم التقليدية. غير إنه التجربة رح تكون أقل عليكم، بس كمان رح يكون في عندكم فرصة إنكم تقابلوا ناس من أهل البلد وتذوقوا الأكل التقليدي على أصوله وتكونوا صداقات جديدة وتسمعوا قصص منهم. أنا من مقولة live like a local تعلمت كيف أسافر بأقل التكاليف. تعلمت على سبيل المثال كيف ألاقي أرخص تيكت طيران، وتعلمت كيف ألاقي مكان أقعد فيه على قد البادجت اللي معي بعيداً عن الفنادق. وتعلمت إنه مش لازم تكون منغنغ عشان تسافر. أنت بتقدر خلال فترة زمنية معينة أنت تحددها تحوش مبلغ من المال، وبعد ما تحوش أنت تحدد الوجهة المناسبة على قد هاي التحويشة. تعلمت وعرفت وجربت إنه بنقدر نسافر مجاناً. تقدروا تسافروا مجاناً من خلال أكثر من طريقة. أول شغلة هي منح التبادل الطلابي اللي بتقدمها الجامعات، اسألوا عنها بجامعاتكم وقدموا عليها. ثاني شغلة هي المنح الممولة كلياً سواء بالبكالوريوس أو الماستر والدكتوراه. والشغلة الثالثة هي بتقدروا تدوروا على فرص تدريب وتطوع وبتلاقوها مع كتير جهات، وحتى بتقدروا تلاقوا مسابقات ضمن مجال اهتماماتكم. كمان واحدة من الشغلات الحلوة كتير بالسفر هي الناس والأصحاب يلي رح تقابلوهم خلال رحلاتكم. هم يلي رح يخلوا التجارب فريدة من نوعها. رغم إنه كل حدا فيكم من عالم مختلف، إلا إنكم رح تتقاطعوا بنقاط تشابه كتيرة. رح تخوضوا مع بعض مغامرات شيقة، رح تضحكوا مع بعض بصوت عالي، وبنفس الوقت تخوضوا أعمق النقاشات حول الحياة. رغم إنه كل حدا فيكم من عالم مختلف، إلا إنه كل حد فيكم رح يكون دائماً عنده شغلة يقدمها للشخص الآخر. هاي العلاقات سحرية ورح تضيف شغلات كتير حلوة لحياتكم. وأخيراً، عالمنا كبير وشاسع، والفرص اللي بتقدم لنا إياها الحياة كتيرة. هي بتقدم لنا إياها بس مش على طبق من ذهب. مطلوب منكم شغلة واحدة، فتحوا عيونكم،
فتحوا عيونكم على فرص السفر ودوروا عليها وقدموا عليها ولا تخلوها تضيع من بين إيديكم. قدموا مرة ومرتين و10 و20. انتوا بعاد عن كل هاي الفرص مسافة كبسة واحدة، هي إنكم تدوروا على الإنترنت. الإنترنت مليان بهاي الفرص، ولا تنصدموا لو ما زبطت معكم من أول مرة. الشغلة بدها صبر، وأنا قاعدة بحكي لكم عن تجارب غيرت حياتي وممكن تغير حياتكم انتوا كمان. استثمروا في عشريناتكم وجوبوا هالعالم كل ما سنحت لكم الفرصة، ولو ما سنحت لكم فالتجارب حواليكم كثيرة. جربوا قد ما تقدروا. ما هي الحياة إما مغامرة جريئة أو لا شيء، فليش لا؟